السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة جدا وبسيطة لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل أو كارديجان أو بلوزة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين مربعنا النهاردة سهل وبسيط، بيتكون من سطر 2 3 4، والسطر رقم 5 بيكون هو سطر التشبيك ما بين الوحدات وبعضها. طيب المربع الواحد بيكون بلون واحد، انت طبعا تقدري تشغليه بعدة الوان زي ما انت عاوزة. طيب البطانية او المفرش كله بيكون بلون واحد، ممكن يكون بلون واحد، ممكن يكون بلونين، بحيث انك تعملي المربعات لون، والخيط اللي هتشغلي بيه السطر الاخير اللي هتشبكي فيه الوحدات كلها مع بعضها يكونوا بلون مختلف تمام، يا الاسود يا الابيض يا الاوف وايت او اي لون طبعا انت حابه تشبكي بيه الوحدات او تجمعي بيه مفرشك كله مع بعض. طيب ممكن نشغل بقى المفرش كله بعدة الوان، طبعا اكيد، وده بيكون جميل جدا انك بتختاري مجموعة الوان وبتفضلي تشتغلي مثلا بكل لون منهم مجموعة مربعات، وبعد كده بتشبكي على حسب بقى ترتيبة الشغل اللي انت حباها. تعملي صفوف جنب بعضها، كل صف بلون، تعملي مثلا مربع بلون واللي جنبه بلون وبعده بلون وهكذا، يعني تعملي اختلافات معاكي في الشكل. فكل مرة هترتبي فيها بطريقة مختلفة هتبص تلاقي ان الشكل اختلف معاكي تماما واداكي شكل جديد جدا. المربع سهل وبسيط، لكن بالتلاعب بالالوان تقدري توصلي لنتيجة حلوة جدا. هشتغل معاكم بخيط صوف هو اقصر شوية من المتوسط السمك، يعني مائل للسميك، مع ابرة رقم 4 مليمتر. انا في المعتاد بحب اشبك المربعات دي كلها مع بعضها في المفرش ده بالذات باللون الاسود، لكن انا هشبك معاكم باللون الابيض علشان خاطر طبعا التصوير يكون واضح معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا كل سمك الخيوط لازم يكون كلها واحد علشان يكون مربعاتنا كلها حجم واحد. في البداية ببتدي اسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الاصابع اكون دائرة سحرية. ازاي بكون الدائرة السحرية؟ بسيب المسافة دي وابتدي على 2 من الاصابع الف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للامام، الخيط عكس بعضه مش جنب بعضه بشكل حرف الاكس. ابتدي من نفس المكان ارجع للخلف والف ايدي الناحية التانية. اتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية والف ايدي، وواحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا، واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه يقفل الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة او البكرة ارفعه على ايدي عشان اشتغل. طيب قبل ما اشتغل لازم اقفل الدائرة السحرية. بنقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بسحب الخيط وبخرج منها، والخطوة دي في ناس كتير بينسوها وعشان كده بتفكي معاكي الدائرة السحرية وبتفتكر ان انت مش عارفة تعمليها وانها صعبة عليكي. بالشكل دوت انا هبتدي اشتغل بغرزة العمود بلفة. السلسلة اللي انا قفلت بيها بتقوم معايا بدور تاني وهو عامل مشترك، انك بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى اللي انا هبتدي اشتغلها. هشتغل بعمود بلفة ارتفاعه بيكون 3 سلسلة، يعني هكمل على السلسلة دي كمان 2، 1 2. اصبح الثلاث سلاسل دول هعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا. بشتغل داخل الدائرة السحرية 12 غرزة عمود، ده اولهم يعني فاضل لي 11. شد خيط البداية، ضيقي مركز الدائرة زي ما انت عاوزة. بندخل نشتغل تاني عمود. عندنا بيكون عندك على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاي من اسمه. معايا حلقتين، بدخل فراغي داخل الدائرة، اسحب الخيط واخرج، كده معايا 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هسحب الخيط واخرج منهم، يبقى كده عمود 2 3 4، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود بلف. في نهاية السطر نعد مع بعض معانا بسم الله: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، اللي هي 3 سلاسل ارتفاع. خيط البداية بقى خلاص بسحبه، شده بالشكل ده، وبقفل بمنزلقة سليب ستيتش في 3 سلسلة ارتفاع. 1 2 دي رقم 3 اهي. نبتدي اما اني اسحب الحلقة الامامية وانزل تحت الحلقتين التانيين، او اني اخد حرف الفي ليها، يعني حلقة امامية وحلقة خلفية كمان، واسيب المطب هو اللي عندي من تحت كأني اعتبرتها غرزة عندي زي ما احنا شايفين، واضيف معايا كمان خيط البداية وبسحب بغرزة المنزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي بقى السطر اللي جاي ببتدي اشتغل عمود سلسلة عمود سلسلة عمود، يعني كل عمود بشتغل فوقيه عمود زيه بالظبط، لكن ما بين كل عمود وعمود باخد سلسلة. بمعنى ان اول السطر عندي بيكونوا 3 سلاسل هم عمود بلفة وبعديهم سلسلة، يعني باخد 4 سلسلة. 1 2 3 دول اول عمود، والسلسلة رقم 4 المسافة ما بين العمود والاول والتاني. هروح للفراغ رقم 2 واشتغل عمود بلفة وسلسلة
الفراغ اللي بعده عمود بلفة وسلسلة، وهكذا عمود سلسلة عمود سلسلة عمود. من تحت ما بسيبش فراغات، لكن من فوق باخد سلسلة مسافة. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. بنبتدي في ثالث سلسلة ارتفاع، بنقفل 1 2 3 وبضيف معايا كمان خيط البداية لو لسه مش خلص، او ان انا خلاص في المكان ده بقصه لان انا اشتغلت عليه ايه سطر كامل. بنقفل بمنزلقة. طيب بنبتدي نشتغل فين يا بات؟ مش هشتغل فوق العمود نهائي، هشتغل في مكان السلسلة. بمشي بمنزلقة لغاية السلسلة، ابتدي اشتغل غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، وبعد منها سلسلتين. هرتفع 1 2 3 سلسلة، هلف الخيط على الإبرة وبدخل تاني في نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الأخيرة للعمود رقم 2. بتقولي ليه 2؟ لان هو دوت الاول يا بنات. هلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين كده، واسيب الحلقه الاخيره. بقى معايا 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من 3 حلقات وهاخد سلسلتين 1 2. طيب بروح للفراغ اللي بعده، الف الخيط على الابره. انا كده بقى ايه، انا كنت الحلقه الاساسيه للشغل بتاعي كانت هي الحلقه الاولى او الحلقه الاخيره من العمود الاول، فبالتالي كان معايا 3 حلقات بس في نهايه الغرزه. لكن هنا هيكون في كل غرزه هتقابلني هيكون معايا 4 حلقات، لان انا كده كده خلاص معايا حلقه اساسيه وابتدي اشتغل العمود الاول. هنا هلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره للعمود الاول. تمام، يبقى دي اساسيه، ده العمود الاول الحلقه الاخيره ليه. هلف الخيط تاني مره وبدخل، هسحب الخيط وهخرج، هسحب من حلقتين واخلي الاخيره ده العمود التاني. الف الخيط وادخل، اسحب الخيط واخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، ده العمود رقم 3. زي ما قلت لكم دي حلقه اساسيه ملهاش علاقه خالص بالاعمده الثلاثه، ودول ال3 حلقات يبقى 4 حلقات. بسحب الخيط واخرج من الاربعه وباخد سلسلتين مسافه. تاني برجع اكرر معاكم. طيب ليه يا رندا كان في اول السطر معاكي 3 حلقات بس؟ لان الحلقه الاساسيه اللي انا طالعه بيها هي كانت الحلقه الاخيره من العمود الاول زي ما احنا ايه فاكرين، لان كان العمود عباره عن مجموعه سلاسل فما بيكونش بشكله الطبيعي. نبتدي نروح نكرر غرزه كلاستر تانية. 1 2 3 4 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي منهم وخدي سلسلتين مسافة، وكرري دوت لغاية ما يكون معاكي 12 غرزة كلاستر ما بين كل غرزة كل غرزة وغرزة سلسلتين مسافة. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد اخر غرزة كلاستر هروح زي ما احنا شايفين لأول غرزة، هقفل بغرزة منزلقة وامشي كمان لغاية السلسلتين بمنزلقة. ما بشتغلش على غرز الكلاستر بردك نهائي. هنبتدي نكون الشكل المربع بتاعنا. فراغ، هنشتغل على 3 فراغات، 1 2 3. الفراغ الاول بكون فيه زاوية مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود. الفراغ التاني هيكونوا بس 3 عمود. الفراغ اللي بعده التالت هيكونوا 3 عمود. وبرجع اكرر زاوية مكونة من 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وارجع 3 عمود وارجع 3 عمود، واكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. ارتفاع 1 2 3 سلسلة وكمان عمودين، يبقى كده 2 3 2 سلسلة 1 2 كمان مرة 3 عمود في نفس الفراغ لان دي الزاوية. 1 2 3. مش هاخد اي سلاسل، لكن هروح مباشرة الف الخيط على الابرة. في الفراغ اللي جاي هشتغل 3 عمود، 1 2 3. الفراغ رقم 3 3 عمود، 1 2 3. كده هنبتدي بقى نكرر تاني. المرحلة اللي جاية هتكون اول فراغ فيه 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وارجع 3 عمود 3 عمود. الفراغ اللي هو رقم 4 هنا هيكون زاوية فيه 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، وارجع 3 عمود 3 عمود، زاوية 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيتكون معايا الشكل المربع بتاعنا. هكمل وارجع لكم نشتغل السطر الاخير وبيكون هو سطر التشبيك مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر ببتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق ثالث سلسلة ارتفاع، وبسحب الخيط وبسيب مسافة تكون كافية. بعد كده بإبرة التنظيف انضف الشغل بتاعي. طيب بعد كده بنبتدي بقى في المرحلة اللي جاية. وطبعا انت لغاية السطر ده
بتشغلي كل وحداتك للمفرش كله وتنضفيها كويس جدا بالخيط والإبرة بإبرة التنظيف. وبعد كده بتبتدي مرحلة التشبيك اللي هي طبعا بتكون السطر الأخير لكل الوحدات. هنبتدي نجيب الوحدتين هنشبك بغرزة الحشو، وطالما بغرزة الحشو يعني بتدينا شكل بارز فوق الشغل، يعني ببتدي أشبك على وش الشغل. تمام يا بنات. هنبتدي نجيب خيط، انا شفت ان اللون ده يكون اقرب من اللونين دول، وزي ما قلت لكم ابيض اسود اوف وايت، اي لون انتوا حابينه بتبتدوا تشبكوا بيه. ابتدي اسيب مسافة من الخيط والف حلقة على الهواء. هدخل بقى من تحت السلسلتين واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة دي كده بالشكل ده. هنجيب الخيط ده كده وارتفع سلسلة زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل على المكان بتاع الزاوية الاول. ما بين الوحدة والوحدة هشتغل في مكان الزاوية 2 غرزة حشو، 1 2. ارجع اشتغل على ال3 عمود، بدخل تحت حرف الفي من هنا وتحت حرف الفي من هنا واشغل غرزة حشو، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، اشغل غرزة حشو. كده معاكي حلقة، انزلي تحت حرف الفي للغرزة اللي هنا والغرزة التانية اللي وراها على طول، اسحبي الخيط واخرجي، معاكي حلقتين، اسحبي الخيط واخرجي منهم بغرزة حشو، وهكذا. دي رقم 3 اهي، من هنا ومن هنا غرزة حشو. طيب الفراغ اللي كان ما بين ال3 عمود دول وال3 عمود بنزل من تحته اهو من هنا مرة، وبدخل بردك من تحت الفراغ اللي ورا واشغل غرزة حشو. مش هسيب اي فراغ يا بنات، بالعكس انا بشتغل حتى في الفراغ اللي ما كانش فيه سلسلة. ارجع اخد ال3 عمود اللي وراهم مع بعض، 1 2 3. الفراغ اللي ما بينهم الاتنين اهو بشغل غرزة حشو واكرر 3 عمود فوقيهم 3 حشو، 1 2 من الجهة دي طبعا ومن الجهة دي 3 فوق الفراغ اللي ما بين الغرز ال3 وال3 غرزة حشو، ال3 عمود مع بعضهم حشو حشو، باخد قد العين طبعا حشو. وصلنا للزاوية بشتغل 2 حشو، 1 2 بالشكل ده زي ما احنا ايه شايفين. بصوا كده احنا ايه شبكنا الوحدات ببعضها بطريقة غرزة الحشو، وكمان اشتغلنا السطر الاخير زي ما احنا شايفين. وبكمل بقى كل وحداتي بنفس الطريقة واشبك في السطر الاخير زي ما احنا شفنا كده. بكون وصلت معاكم لنهاية الحلقة بتاعتي او الفيديو بتاعي النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله يسع امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.